Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On va entamer le dernier cours de maths pour le troisième collège, géométrie dans l'espace, surface et volume, agrandissement et réduction. الهندسة في الفضاء المساحة والحجم التكبير والتصغير. Et la première paragraphe sera l'orthogonalité dans l'espace, يعني التعامد في الفضاء. La définition, on dit qu'une droite D est perpendiculaire à un plan P, équivalent à dire que D est perpendiculaire à deux droites, D1 et D2 par exemple, 50 يعني متقاطعين dans ce plan. نحاول نوضح لكم مزيان. إذا باش نقولوا تكون عندنا مثلا واحد البلان، هذا ستان بلان بي بلان. إذا باش نقولوا واحد المستقيم نسموه مثلا دي، هذا الدي باش يكون عمودي على هذا البلان perpendiculaire à ce plan. il faut avoir، نحاولوا نلقاو واحد مستقيمين، مثلا يقدر يكون مثلا هنا هذا دي ان، يكون عندنا واحد المستقيم آخر مثلا نسموه دي دو، يكونوا هاد دي ان و دي دو متقاطعين في واحد النقطة مثلا نسموها او. إذا هنا غنقولو أن أول حاجة الفو تكون دي ان يتانكلي دون بي، يعني تنتج يعني ضمن، يعني دي ان ضمن، كنقولو هاد انكلي ضمن المستوى بي، هذه كتسمى انكلي. إذا خاص هاد دي ان تكون انكلي دون بي، دي دو تا هي تكون انكلي دون بي، تالت حاجة تكون دي ان et دي دو سيكونت يعني متقاطعين. on a un point هنايا بالنسبة لينا هنايا un point O. إذا لا كانت دي perpendiculaire à دي ان و دي perpendiculaire à دي دو، إكسا يمكن لينا نقولو أن دي perpendiculaire à هاد لو بلان. إذا هذه الطريقة كيفاش تكنبرهنق. إلا بغينا نبرهنق نعاودو، إلا بغينا نبرهنو على أن واحد المستقيم عمودي على واحد المستوى، خاصنا نلقاو واحد المستقيمين بحال دي ان دي دو متقاطعين في واحد النقطة، ويكون هاد دي عمودي، يعني عمودي على دي دو وعمودي على دي ان. فوالا نحاول نشوفو une propriété. إذا la propriété dit si une droite D est perpendiculaire à un plan dans l'espace, alors هاد المستقيم هاد la droite D est perpendiculaire à toutes les droites contenues dans ce plan. اش كتعني هادي العكس ديال هاد لا ديفينيسيون. نحاولو نوضحوها بواحد الشكل. إذا قالوا لينا هنا إلا كان عندنا واحد البلان بي، إذا إلا كانوا عندنا واحد الضغوات، هاد الضغوات مثلا دي عمودي يعني بيربونديكولار، غنحيدو هادشي باش نوضح لكم. إذا إلا كان هاد دي عمودي على بي، دونك هاديك الساعة مثلا أي مستقيم خديناه، مثلا شدينا هاد المستقيم بحال هكا، هاد المستقيم نسموه مثلا دلتا. إذا كان دلتا ضمن يعني انكلي دون بي، alors donc D est perpendiculaire à دلتا. إذا أي مستقيم خديتوه، مثلا خديتو عاوتاني واحد أخر واخا يكون بحال هكا كيما بغا يكون، يعني هذا نسموه مثلا دي واحد، تا هي غنقولو دي perpendiculaire à دي واحد، يعني خاصني غير الشرط شنو هو، هاد لي دغوات يكونوا
ضمن هذا المستوى. Voilà pour cette paragraphe. On va faire un exemple. Voilà l'exemple ABCDEFGH est un parallélépipède يعني متوازي المستطيلات. montre que AE perpendiculaire au plan EFH. إذا أول حاجة نحاولو نرسمو هاد parallélépipède أو متوازي المستطيلات. إذا احنا رسمنا الباراليبيبيد أو متوازي المستطيلات. إذا بدينا من A B C D خصنا نبداو عاوتاني من بحال هكا كنمشيو نفس الاتجاه A B C D E F G H. إذا أولا اش بغينا نبرنو A E نحاول نديرها بواحد اللون. إذا بغينا نبرنو على هاد A E عمودية على المستوى E F G E F H. إذا E F H ديما المستوى كيكون فيها 3 نقاط كنديرو E F H. ومن النقطة الرابعة راه كنديرو متوازي الأضلاع يعني باراليلوغرام. إذا هذا هو المستوى. إذا بغينا نبرهنو على أن أ عمودية لهذا المستوى اللي بالغوص. إذا إلا بغينا نبرهنو عليه كما قلنا في الديفينيسيون يكفي أن نلقاو جوج غواط. جوج غواط هما اللي غنديرهم دابا. إذا لا الغواط الأولى هي هادي، لا الغواط الثانية غنختارها منختارش هادي مثلا جي اش، خصني نختار اون غواط سيكونت يعني متقاطعة مع هاد او اف. إذا نحاول نديروها بلون آخر، نديروها بالأزرق. إذا هي هادي، أو تختارو اف جي بحال بحال، أما تختاروش جي اش و اف. نحاول نكتبو باش منضيعوش الوقت. إذا أول حاجة عندنا أ عمودي على بيربونديكولار أ اف. علاش؟ لأن أ بي اف او كار أ بي اف او شنو هو؟ سان ريكتونغل. علاش قلنا ريكتونغل؟ لأنه عندنا هنا باراليبيبيد متوازي المستطيلات كلهم مستطيلات. كون كان مثلا عندنا ان كيوب غنقولو هنايا، غنقولو هنا عوض ريكتونغل غنقولو ان كاري. إذا كان عندنا كيوب بنفس الطريقة عندنا أ عمودي على اف او، غنشوفو أ عمودي عاوتاني عندنا أ بيربونديكولار أ اش. علاش؟ لأن أ اش دي سان ريكتونغل. إذا حنا لقينا أن هاد المستقيم هاد الغوات بيربونديكولار على جوج غوات سيكونت يعني اي قلنا أ أو عفوا أو قلنا أ اف اي أ اش جوج غوات سيكونت اون فاش في هاد النقطة او et ils sont inclus يعني ضمن inclus dans le plan اللي بغينا. شنو لو بلان اللي بغينا؟ هو او اف اش. donc selon la définition AE perpendiculaire à le plan EFH. Voilà. هذه هي لا ديفينيسيون. حنا درنا هاد ليكزومبل باش نوضح لكم. On va continuer في هاد ليكزومبل غنطرحو قضية ديال لو تيوريم دو بيثاغور يعني مبرهنات فيثاغورس. هنا مثلا قالك كالكولي اجي، هاد اجي هي هادي، قالك كالكولي اجي. إذا هنا بكل سهولة برهنا
لأن هاد AE ها هي AE perpendiculaire EFH، وعندنا غنديرو واحد لاكولار آخر، نديرو مثلا هذا، إي قلنا هاد EG inclus dans EFH، يعني هاد المستقيم هذا، هاد EG ضمن هاد المستوى EFGH ها ضمن. إذا سلون هاديك البروبريتي اللي درنا، سلون لا بروبريتي إذا AE perpendiculaire à EG، اللي قلنا إلا كانش مستقيم عمودي على مستوى، إذا هذاك المستقيم عمودي على أي مستقيم ضمن هذاك المستوى. هادشي اللي برهنا. إذا برهنا على أن AE perpendiculaire à EG. إذا هاد المثلث AE غنديروه هو AEG، c'est un triangle rectangulaire en E. Donc AEG est un triangle rectangulaire en E. إذا كان triangle rectangulaire en E، غنقولو selon le théorème de Pythagore، كنقولو l'hypoténuse هو أكبر ضلع هو AG au carré est égal à E au carré plus EG au carré. وهنا كيكونوا معطيين مثلا، يقدروا يعطوك مثلا، نديرو مثلا يعطوك مثلا هنا AE6 6، يعطوك مثلا هاد 3، يعطوك مثلا هادي 4. إذا بكل سهولة غنلقاو هنايا، غنلقاو هذا غنديرو ليه واحد لو تريونغل، هذا غيكون لو تريونغل ريكتونغولار اون اش. إذا هنا غنديرو هنا 3 تا هي. إذا هنا غنقولو هذا تريونغل ريكتونغل غنديرو فيه فيثاغورس. إذا غنقولو او جي او كاري تيغال او اش او كاري بليس جي اش او كاري. إذا او جي هي راسين كاري دو 4 او كاري بليس 3 او كاري غتعطينا 5. إذا غنلقاو هنا 5. إذا عاوتاني اش غنديرو، هاد 6 او كاري هي هادي 6 او كاري، وهاد او جي راه لقيناها هي 5 او كاري. إذا في التالي غنلقاو ا جي إيكيغال راسين دو 61. نخلي لكم فرصة باش تلقاو هاد الطريقة اللي وضحت لكم. Voilà pour cette partie, la première partie pour la géométrie dans l'espace. La deuxième partie غنحاولو نشوفو l'agrandissement et réduction, et la surface et le volume. Voilà pour cette partie. À bientôt.